الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وقال تعالى: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير. وقال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وسئل عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما هذه الأضاحي يا رسول الله؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم. وما لنا فيها يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة حسنة. وهكذا هذه الأيام العشرة أحب إلى الله عند الله سبحانه وتعالى، حتى أقسم الله في القرآن بليالي هذا. قال تعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. وقال النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا أيام العشر. وقال النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، وأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد، أو كما قال النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم. والأضحية واجب على كل مسلم وبالغ وغني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان له ساعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. وعلينا أن نضحي بأنفسنا وأموالنا وأنعامنا لله سبحانه وتعالى بطيب النفس والإخلاص بدون الرياء والسمعة، ونحن ندعو من الله: اللهم تقبل منا كما تقبلت من خليلك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المسلمون، إن الله تعالى أمرنا بالصلاة على النبي الأكرم الأفخم الطاهر المطهر، كما قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذرياته وأهل بيته، خصوصا خلفاء الأربعة الراشدين المهديين أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن روعاتنا واستر عوراتنا واغفر لنا جميع ذنوبنا واهدنا واهد بنا ولا تضلنا وأدخلنا الجنة آمنا ونجنا من النار سالما واقض حوائجنا وأد ديوننا واشف مرضانا واغفر موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله،
فإن تقوى الله ملاك الأمور كلها. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. सब इत्मीनान से दुरुस्त फरमाएं, दरमियान में खला करो, मिलकर पढ़े हो, पहले निचली मंजिल को फिर बालाई मंजिलों को बितरतीब पुर फरमाएं। सबों का दुरुस्त करना नमाज के इकामत नमाज के इत्मीनान में शामिल है। सवू सुफूफकुम रहिमकुमुल्लाह व इन्न तस्वियत अस्सुफूफ मिन तमामिस सलाह। الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد